صباح الخير عليكم يا اخوان، حبيت نشارك معكم هذا المقطع اللي كنت في fight وحدي في خريطة NeXTERA. نقعد نقول ما لعبش Free Fire، بصح نعاود نولي ليها parce que ساكنة في الدم. ايا كنت انا في NeXTERA، squad تاعي بعيد عليه شوية وراهم كاينين ثلاثة les squads لهنا. راني وحدي في هذه الدار، انا اللي نلحق في هذه الدار لهنا راسو يطير، بصح نخرج من الدار نبدا في ال risque. ارواح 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 يا تدمج معايا، ما نضربكش احمر بصح والله غا دمجتك. ارواح. l'essentiel يا اخوان، عندي بزاف ما لعبت، راني في فايت 15 يوم بدون لعب. المهم انا في هذه الدار ما كاش كيف يلحقوا ليا parce que نهمل حياته في الدار، يجوا ربعة les squads في هذه الدار نطيحهم، بصح نخرج من الدار راسي يطير. كاينين ثلاثة les squads برا راهم يستناو فيا، نخرج من الدار راسي يطير. ونقعد لهنا ما نخرجش، ما نخرج. ارواح يا قلت لك ما نطيحش انا، نطيح انت. finish finish finish، خلي صحابك يجوا. finish finish، انا يسمح فيهم جاي. هذا وين راه الفوق. ارواح يا نهمل لك حياتك، يا كي تبقى قطرة دم نهمل لك حياتك، حياتك نهملها لك. ارواح انت تطلع ليا ماشي انا نطلع ليك، ما دامنا في الدار انت تموت ماشي انا نموت. ارواح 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 ارواح، الجغطة الدم اللي بقات فيك انا نشربها. شو ليك عندي mouvement شباب في هذه الدار، حافظ تواقي تاقة بتاقة تاقة بتاقة، زنقة زنقة، دار بدار. voilà دوكا MP5 MP5 ذا مليح. انا ال SKS هذا ال squad الاخر راح ينوض صاحبو، راح ينوض، بداو يطيحوا. سبحان الله تقولي النمل راهو يطيح. ارواح down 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 down. خاوتي نبدلو البلاصة باش ما يشفاوش علينا. انا كي نلعب بال mouvement، ما بقاش مريح في بلاصة واحدة. راني درت لهم من الجهة الاخرى، راني قدمت الفيديو شوية. ارواحوا تشوفوا نوضوا صاحبهم هذاك اللي كتبته، ما ديتش ال kill parce que نوضوا صاحبهم. مبوشين ليا squad. ارواح هاو نبدلو البلاصة خاوتي، ما نريحوش لهنا، خاصهم راهم جايين. راني مدمجهم حرام. لو كان لهنا squad تاعي راهم معايا شحال مليحة. نبدل بلاصة خاوتي، ميتيرو بلانشر في هذيك الدار، نقعدو لهم غير لهنا، ما تقلقوش ما تقربعوش بزاف parce que يسمعوا الحس. ارواح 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 انت، صلي على النبي. ارواح ارواح، خلي صاحبهم ثالث راهم منا، قلت لكم راهم ثلاثة وانا نيوم. صلي على النبي. down في الماء. زيد انت يا جا.